من أطيب الأكلات عندي إياها هي السجق شغل البيت. تخيلوا اليوم عملت سجق بالبيت طلعت معي ولا أطيب من هيك. فقلت لازم نزلكم الطريقة لحتى الكل يجربها، بس بدي منكم ما تنسوا تعملوا لايك لهذا الفيديو وتعملوا له مشاركة لرفقاتكم لحتى غيركم يستفيد كمان. عندي هون حبتين بندورة باخدهم وبقطعهم مكعبات صغيرة، وبرجع بجيب بصلة كمان بقطعها على شكل صغير، وعندي هون التوم باخد شي 6 حصوص توم وبرجع بفرمهم ناعم، ما بدقهم بفرمهم ناعم. وبرجع هون بالمقلاية حضيف عندي شوية زيت نباتي وحضيف عندي البصلات يلي قطعناهم مع بعضنا وبلشنا نحركهم شوي. اول ما يبلشوا يدبلوا معنا بنضيف عليهم الثوم يلي قطعناه مع بعض. شوفوا التومات عندي كيف مقطعن على شكل صغير، وهي هون البندوره حضيفهم عندي فوق التومات وحبلش حركهم لحتى تدبل عندي البندوره. عن جد الريحه بلشت لعندكم توصل اكيد، انا مأكد، لانه هيدي الوصفه شي ولا اطيب من هيك. هون عندي نص كيلو لحمه مفرومه ناعمه بجيبها من عند اللحام هبره اهم شي. وهلا بحطها عندي هون من بعد ما استوت البندوره، رح افرمها او رح اقطعها ناعم يعني بالمعلقه، وبرجع هيك بحركهم كلياتهم مع بعض. وعندي البهارات هون، عندي معلقتين سجق كبار وفلفل اسود، وعندي معلقه كمون كبيره ومعلقه ملح كبيره وملعقه كزبره يابسه كبيره كمان. ومنضيفهم هالمكونات كلهم فوق هاللحمه فوق هالبندوره والبصل والتومات. ما بخبركم من ريحه السجق لوين واصله. هلا باخد عندي هون حبتين كبيس، خليكم معي لحتى ما يروح عليكم اي شيء. اضيف عندي هون 4 معالق مايونيز كبار فوق هالكبيس اللي قطعناهم ناعمين، وبرجع باخد تقريبا معلقتين خردل كمان كبار حضيفهم فوق المايونيز. وبرجع اهم خطوة اللي هي الحامض بس نحطه مع هذا الصوص حيعطيه طعمه ولا اطيب من هيك. حقص معهم تقريبا نص حامضة. حاعصرها فوق هالصوص كلياته، برجع بحركهم كتير منيح لأحصل على هيدا الشكل. وبرجع باخد عندي حبتين بندورة بقطعها على شكل سلايسات مثل ما انكم شايفين. وبرجع بالخبز العربي، فيكم تستعملوا فرنجي بس انا بفضل هيدي الطريقة اطيب وجديدة وكتير لذيذة. بفرد هاللحمة على هالخبزات، وبرجع هون بضيف عليهم الحبات البندورة يلي قطعناهم. تشوفوا كيف هالمنظر شو بيشهي. حافرد هالبندورة على كل الخبزات يلي عندي هون. وبرجع كمان عندي الصوص من بعد ما حطيته بالبراد شي ربع ساعة لحتى برد. برجع بضيفه عندي فوق هالبندورة فوق هاللحمة. شي ولا أطيب من هيك. هلا من بعد ما ضفنا هالصوصات عليهم حارجع اسكرهم هيك كتير منيح، بتكبسوهم بايدكم لحتى ما تفلت معكم الخبزة. وبرجع بنفس المقلاية يلي عملنا فيها السجق، برجع بحط فيها هالخبزة. طبعا حطوا لها شوية زيت للمقلاية لحتى تحصلوا على هيدا اللون. برجع بقلبها تقريبا ما بتاخد معكم وقت، شي بدها دقيقة بدقيقة يعني لحتى ما تحترق معكم. برجع بطلعها على هالخشبة وبرجع بقطعها على شكل مثلثات او على شكل البيتزا. وبرجع بدي دوق حدكم هون بسم الله. عن جد وصفة ولا اطيب من هيك. انا بدي منكم تعملوها هلا وتعطوني رايكم فيها بالتعليقات تحت. وما تنسوا تعملوا لها مشاركة لرفقاتكم. وشكرا كتير على 120 ألف اللي وصلنا، وبدنا همتكم 200 ألف. بحبكم كتير وصحتين وهنا.